أهلا بكم أصدقائي في فيديو جديد. ما تنسوش دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد معنا، ونستنى تعليقاتكم أسفل الفيديو. استفاقت ولاية المنستير على فاجعة أليمة جدت داخل أحد المعاهد الثانوية بعد اندلاع شجار عنيف بين تلاميذ استعملت فيه آلة حادة، ما أسفر عن وفاة تلميذ متأثرا بإصابته وإصابة تلميذ آخر تم نقله على جناح السرعة إلى المستشفى. وعلى إثر الحادثة تدخلت الوحدات الأمنية والحماية المدنية، حيث تم فتح تحقيق فوري في ملابسات الواقع، وأسفر عن القبض على التلميذين المشتبه في تورطهما في عملية الطعن في انتظار استكمال الأبحاث واتخاذ الإجراءات القانونية اللازمة. وفي مداخلة إعلامية أكدت أم التلميذ الناجي أن حالة ابنها الصحية مستقرة رغم الصدمة النفسية الكبيرة التي عاشها، مشيرة إلى أن ما حدث خلف حالة من الخوف والذهول داخل المعهد. الحادثة أعادت إلى الواجهة ملف العنف في الوسط المدرسي وطرحت مجددا تساؤلات مؤلمة حول السلامة داخل المؤسسات التربوية وضرورة تعزيز الوقاية والمتابعة النفسية للتلاميذ.